الدراري تقاتلوا وشفتوا الدراري هما ديروا جاو. النية. كانوا رجال، تاقوا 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 تاقوا، المهم. وليد، ما يمكنناش نلقاو وصف هادشي اللي وقع اليوم. المغرب في demi-finale ديال la Coupe du monde grâce à toi. الفضل ليك، الفضل لهاد الرجال. يوم تاريخي لكرة القدم الوطنيه. شنو واقع اليوم هنا في الدوحه؟ Un match très difficile. شوف، بدات من الصباح، اكرد ومزراوي ما كاينينش، سايس لعب blessé، دخل مسكين حتى ال maximum. الدراري تقاتلوا وشفتوا الدراري هما ديروا جاو. النية. كانوا رجال، تاقوا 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 تاقوا، المهم هي المغرب demi-finale. كنا بلاد الاول في افريقيا اللي كنا دوزنا les poules في 86. دابا دخلنا في demi-finale، طلعنا الراية ديال المغرب والرايه ديال l'Afrique ولا الراية ديال العرب، بلاد عرب. ال Coupe du monde في بلاد عرب، كان مهم واحد بلاد تا هو عربي يكون هنا. مازال ما درنا والو وليد، لا؟ لا لا، مازال ما درنا والو. بالحق دابا المغرب يقدر يتفرقع اليوم، يبروفيتيو، يوجدوا راسهم demi-finale ان شاء الله. مبروك خويا، مبروك، félicitations. حدث شخصيا مازال ما مصدق شنو واقع اليوم هنا في الدوحة ياسين. كما شتي، يعني هذا الفريق ما عنده حتى شي limite. ماشي يعني ما صعيب نلقى كلمات باش نوصف هذا الفريق. معنى الكلمه، نلقى الكلمة ياسين اليوم، رجل معنى الكلمه. مباراة كبيرة بزاف، ضغط كبير كبير كبير. انا ما مصدقش، مازال ما مصدقش شنو واقع اليوم. كما ما صعيب نعلق على بحال هذه اللحظه. نبغي نشكر كاع الجماهير صراحة اللي تساندونا، كنشكر اللاعبين اللي المجهود اللي داروا ما يمكنش، يعني اللاعبين المصابين واللاعبين اللي دخلوا كانوا في مستوى كبير. الحمد لله، عاش المغرب. رجل رجل خويا سي فوزي قجع، اكيد ما يمكن نقول لك غير الف مبروك. لكل مجتهد نصيب. bravo، chapeau هنا من عندي. الله يعزك. اكيد شيء رائع اليوم. المهم اليوم هذا الانجاز والتاهل، كيف قلتي، اولا خصنا نهديوه للرياضي الاول صاحب الجلاله نصر الله سيدنا، اللي بالرعايه نتاعو الدائمة وبالتوجيهات نتاعو هبطنا في خدينا الطريق الصحيح، والحمد لله. والفريق الوطني اليوم المغربي في المربع الذهبي لكاس العالم، وهذا بطبيعة الحال اكبر واحسن هديه للجمهور المغربي المتعطش والواقف الى جانب هذا الفريق، ولكن ايضا هي هديه لكل الجماهير العربية والافريقيه والمغاربيه اينما كانت، والتي تساند وتشجع الفريق الوطني. اعتبر بان الفريق الوطني اليوم جسد البعد الثقافي والتاريخي لمملكه عظيمة تاريخها 12 قرنا، وعلى قيادتها ملك عظيم وجمهور وشعب كبير وعظيم. هنيئا لنا، هنيئا لنا. كانت هذه كلمات رئيس الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم السيد فوزي القجع. يصعب، مرة اخرى نقول لك، هذا يصعب وصف ما يجري هنا في منطقة التصريحات. حدث عظيم، هنيئا للمغرب ملكا وشعبا، هنيئا للكل. اجيال كثيرة ستفتخر بهذا اليوم.